السلام عليكم. في الفيديو اللي فات اتكلمت عن تجربتي مع الشغل من البيت، وكان المفروض في الفيديو ده نتكلم عن نصائح معينه ليها علاقه بالشغل عموما وازاي تحسن تجربه الشغل من البيت، ولكن حبيت ان انا اخد خطوه لورا ونتكلم ازاي اصلا تلاقي شغل، سواء انت شخص مش شغال وبتدور على شغل او شخص شغال بس بتدور على فرصه احسن. والفيديو ده هيكون متقسم لاكتر من جزء. الجزء الاول هنتكلم فيه عن تحضيرات مهمه لازم تعملها قبل ما تدور على شغل اصلا، والجزء اللي بعد كده هو الجزء العملي وده اللي هنشرح فيه ازاي بقدم او بدور على شغل اصلا، والجزء اللي بعد كده واللي انا شايفه اهم جزء في الفيديو وهو نصايح مهمه لازم تعملها عشان تلاقي اللي بتدور عليه. ولو ربنا كرمك والفيديو ده كان سبب انك تلاقي شغل فما تنساش تدعي لي. اول حاجه لازم يكون عندك مهاره السوق محتاجها او يكون عندك مهاره معينه بشكل عام. مفيش حد هيشغلك وانت ما عندكش اي حاجه تقدمها له. الشخص اللي هيشغلك المفروض ان هو هيديك قيمه مقابل اللي انت هتديه له، فلو مفيش حاجه انت بتديها له هو مش هيشغلك. فلازم يكون عندك مهاره، والمهاره دي يفضل تكون حاجه السوق محتاجها دلوقتي. وانا مش عامل زي الناس اللي بتقعد تقول لك اتعلم برمجه وتعلم ديزاين والكلام ده، لان الموضوع متوقف عليك انت. والمهاره اللي عندك دي مش لازم تكون مهاره اصلا ليها علاقه بحاجه ديجيتال، ممكن تكون مهاره يدويه. فالمهم هنا انك لازم يكون عندك حاجه تقدمها للشخص اللي انت عايزه يشغلك. تاني حاجه برضو مهمه وهي اللغه والسوفت سكيلز. اكيد وقع قدامك كلام او فيديو لحد بيتكلم عن الانجليزي انه مهم جدا وعن السوفت سكيلز، يقعد يقول لك لازم يكون عندك برزنتيشن سكيلز ولازم يكون عندك نيجوشيشن سكيلز وحاجات شبه كده. بالمناسبه هي المفروض حاجه بديهيه، يعني ما ينفعش حد يجي يقولها لك، المفروض ان انت تتعلم ده بنفسك. وسهل جدا انك تلاقي حد شاطر في الشغلانه بتاعته ولكن للاسف شخصيته وحشه جدا. فدي نقطه مهمه لازم تكون عارفها في الاول ولازم تتعب فيها. الحاجه اللي بعد كده وهي ان الشغل ما بقاش سي في. السي في هو الحاجه المتعارف عليها ان انت بتبعتها للاتش ار عشان يشغلك ويبقى مكتوب فيها شويه معلومات عنك. في الوقت الحالي السي في لسه بيستخدم عادي جدا، انا ما بقولش ان هو اتلغى، ولكن مش هو الاساس اللي هيشغلك. السي في لازم يكون مبعوث معاه دليل ان انت بتعرف تعمل الشغلانه دي فعلا، والحاجه دي هي البورتفوليو او معرض الاعمال بتاعك. وشكل البورتفوليو بيختلف من شغلانه للتانيه، مفيش شكل ثابت ليه، ولكن المهم ان انت توري الشخص اللي انت بتقدم له الشغل ان انت عملت الشغلانه دي قبل كده وده الشغل بتاعك. وفي نقطه مهمه جدا في السي في نقطه السكيلز. في ناس بتبقى كاتبه ان هي بتعرف تشتغل تحت ضغط، او تلاقيه كاتب مثلا ان هو النيجوشيشن سكيلز عنده 9 من 10. الكلام ده صدقني ملوش اي 30 لازمه. السكيلز اللي لازم تحطها في السي في هي السكيلز التكنيكال، زي مثلا انك بتعرف تستخدم برنامج الفوتوشوب كويس جدا او بتعرف تستخدم الاكسل او الوورد. الحاجات دي هي اللي هتفرق مع الشخص اللي بيشوف السي في بتاعك، وكمان هي مهارات يقدر ان هو يقيسها. ولكن لما تيجي تقول لي البرزنتيشن سكيلز بتاعتك 9 من 10 هو مش هيعرف يقيس حاجه زي دي. وبالمناسبه شكل السي في المفروض بيكون عامل كده، مجرد صفحه ابيض في اسود مكتوب فيها المعلومات الاساسيه عنك، وده ممكن تلاقيه بسهوله على كانفا او ممكن تلاقي له تمبلتس جاهزه بتغير بس الكلام اللي فيها. اول حاجه تفتح الجهاز بتاعك عادي جدا وندخل على ويب سايت مهم جدا وهو لينكدين. لينكدين عارف ان الناس كتير قوي ما بتحبوش، وانا عن نفسي ما بحبوش بصراحه، ولكن هو احسن مكان ممكن تلاقي عليه شغل. مش هو الطريقه الوحيده ولكن هو اكتر حاجه انا بستخدمها. بعد ما تفتح لينكدين، لو انت ما عندكش اكونت فيفضل انك تعمل اكونت. طبعا اولا بعد ما تعمل اكونت يفضل يكون حاطط صوره، دي صورتك مهمه جدا. البايو هنا اول حاجه اللي انت كاتبها، يعني دي انا كاتبها من سنتين ونسيت اغيرها، طبعا دي مش احسن حاجه، في ناس بتكتب احسن من كده، ولكن يفضل تبقى كاتب الحاجه بتاعتك. اللي انت لو مثلا سوفت وير انجينير فانت اكتب سوفت وير انجينير، فيديو اديتور اكتب فيديو اديتور. مش لازم بقى تكتب السطر ال 40 متر اللي هم بيكتبوه ده، اهم حاجه يكون كاتب حاجه ليها علاقه بالشغل بتاعك وخلاص. بعد كده بتبدا ان انت تنزل تحت بتكتب الاكسبيرينس بتاعتك. لو انت ما عندكش اكسبيرينس فعادي جدا ممكن تسيبها فاضيه، الكلام ده كله ملوش اي لازمه. يعني الحاجات دي كلها انا عاملها لمجرد ان انا املى مكان بس مش اكتر يعني. طيب اول حاجه لو دورت على الشغل في لينكد ان هتلاقي ناس بتقول لك لازم البروفايل بتاعك يبقى بروفيشنال ولازم تعمل مش عارف ايه ومش عارف تعمل فين. كل الكلام ده ملوش اي 30 لازمه. الحاجه اللي فعلا فرقت معايا في حوار لينكد ان ده وهو ان انا كنت بعمل كونتنت. انك تنزل فيديوهات او تنزل كونتنت عامه له علاقه بالشغل بتاعك، ده بيوري الناس ان انت عايش، ان انت موجود، ان انت والله يا جماعه في واحد هنا اسمه محمود بيعرف يعمل حاجه معينه، تعالوا نكلمه في شغل لو في شغلانه قدامنا. وموضوع الكونتنت ده من ساعه ما عملته وهو بيجيب لي اوفرز كتير جدا، فهي مش حاجه وحشه خالص يعني. والكونتنت اللي انا بعمله بسيط جدا، حاجات بالموبايل، حاجات ليها علاقه بالشغل عندي، ملهاش علاقه باي حاجه تانية. وماليش بقى في الجو بتاع ام ثريلد تو اناونس مش عارف ايه والنهارده يا جماعه حصل لي الكلام اللي انت بتشوفه على لينكد ان اللي هو بيكرهك فيه غالبا، ده ما تعملوش. اتكلم عن نفسك بشكل طبيعي تماما، شارك افكارك اللي ليها علاقه بالشغل، او لو عملت بروجكت جديد مثلا شاركه مع الناس. حاجه بسيطه جدا، عملت حاجه بروجكت عبيط جدا انت ممكن تكون شايفه حاجه تافهه، شاركه بس مع الناس بطريقه بسيطه وقول يا جماعه انا عملت كذا كذا ومش عارف ايه وانا بعمل الحاجه دي واجهتني المشكله الفلانيه فبالتالي حليتها بالطريقه الفلانيه. الكلام ده فعلا بيخلي الناس تشوف ان انت شخص بيحاول وبيتعلم. طيب دلوقتي انا دخلت على لينكد ان عايز ادور على شغل، انا شغال فيديو اديتور، فانا هدور على شغل في الفيديو اديتنج. اكتب
فيديو اديتور بكل بساطه، بعدين هدخل هنا اختار بوست من فوق هنا. مجرد ما كتبت فيديو اديتور جالي كميه بوستس ناس عامله هايرنج للفيديو اديتورز كتير جدا. كل ده ناس طالبه فيديو اديتورز للشركات بتاعتهم او فريلانس او ان يكن. فانا مثلا قلت هقدم على شغلانه من دول، فهدوس فيو جوب. هنا بقى بيجيب لي الصفحه بتاعه الوظيفه نفسها، محتاجين ايه بالظبط، ايه الحاجات اللي هم محتاجينها. لازم تقرا الكلام ده، مهم جدا. لازم تعرف هم عايزين ايه، عشان لو عايزين حاجه مش عندك تشوف هل تقدر تغطيها ولا لا. لو ما تقدرش فما تبقاش ضيعت وقت على الفاضي يعني. فلازم تقرا الكلام ده، مهم جدا. وهنا بيكون في حاجه مهمه وهي الابلاي. انت لما بتضغط ابلاي هو بيحول البروفايل بتاعك لسي في وبعدين يبعته. فلو انت مش مظبط البروفايل بتاعك كويس جدا بنسبه كبيره مش هتتقبل في الشغلانه، لان هو بيقدم معلومات اي كلام يعني. فانا عن نفسي مش بقدم بالطريقه دي، بقدم بطريقتين. ابعت رساله للشخص اللي منزل الشغلانه دي وابعت له اللينك بقى بتاع السي في وابعت له لينك البورتفوليو وكل الكلام ده. والطريقه الثانيه ان انا ابعت له على الايميل. يعني هنا مثلا الشغلانه دي هو شخص منزل الايميل بتاعه، فبكل بساطه اخد الايميل واروح على الجيميل واعمل ايميل جديد احط فيه الايميل بتاع الشخص، وفي الموضوع هنا او في السبجكت اكتب هايرنج فيديو اديتور او فيديو اديتور بس. المهم ان انت تكتب في السبجكت حاجه ليها علاقه بالشغلانه عشان الشخص اللي يستلم الايميل يعرف ده له علاقه بايه ويفتحه. وابدا هنا املى الكلام اللي انا هكتبه. اللي انت تكتبه في الايميل ده حاجه مهمه جدا، ومش لازم تبقى يعني حاجه بيرفكت. انت بس خد 5 دقائق من وقتك، روح لشات جي بي تي احكي له انت عايز تكتب ايه بالظبط، اوصف له انت عايز تكتب ايه، وهو ممكن يكتب لك مسج كويسه وتحط فيها لينك البورتفوليو بتاعك والسي في او الريزومي بتاعك. ودي كانت الطريقه الاولى، ان انت تسيرش عن الشغلانه دي، وقلنا ازاي ممكن تقدم ليها كذا طريقه، يا اما بالايميل او الايزي ابلاي وانا ما رشحش ده، او تبعت للشخص نفسه رساله. الطريقه الثانيه بقى اللي انا بقدم بيها وهي ان انا ببقى عامل سيرش عن اشهر الشركات اللي بتشتغل في المجال اللي انا بشتغل فيه. اي شغلانه بيكون فيها شركات معينه مشهوره، الشركات دي معروف ان هي مثلا ممكن تكون بتطلب ناس احيانا او شركات مشهوره عموما. فعلى سبيل المثال شركه زي سكول اوف ماركتنج هي من الشركات اللي انا كنت عايز اشتغل فيها يعني. جبت الاكونت بتاعهم على لينكد ان. هعمل ايه؟ اخش على الاباوت، هلاقي ان في لينك ويب سايت، اضغط عليه. حتى لو هم مش منزلين هايرنج، هنزل تحت تلاقي في حاجه هنا اسمها هايرنج، تضغط عليها تفتح لك الهايرنج بتاعهم. هتختار انت انهي في انهي ديبارتمنت منهم. وبالمناسبه سكول اوف ماركتنج محتاجين ناس في كل المجالات دي تقريبا، فلو انت بتشتغل في اي حاجه من الحاجات دي وبتدور على شغل فهم ممكن تدخل على الويب سايت بتاعهم وتقدم يعني. ادخل على الارت ديبارتمنت فلاقي هنا هاو تو ابلاي، ممكن اعرف اشوف الشغل بتاعهم، اشوف ازاي ممكن اقدم، وبعدين اشوف بقى الحاجات اللي هم محتاجينها. الريسبونسبيلتيز مهمه جدا، لازم اقرا الكلام ده كله. طبعا لازم اقرا المعلومات دي كلها واشوف الشغل بتاعهم، اشوف هو هيكون مناسب معايا ولا لا، الكلام اللي هم كاتبينه كله. فالكلام ده مش مكتوب كده وخلاص، لا، عشان ما تروحش في الاخر تتفاجئ في الانترفيو ان انت فاهم حاجه مختلفه. لازم تقرا الكلام ده كويس جدا، وده تعمله مع اي شركه انت بتقدم فيها. بعد كده بتبدا ان انت تقدم على الحاجه اللي انت عايز تقدم فيها يعني. من وجهه نظري الطريقه دي هي احسن طريقه للتقديم على الشغل، لان انت بكل بساطه رحت للشركه بشكل مباشر. وحتى الشركه اللي انت عايز تقدم فيها دي لو مش فاتحين هايرنج دلوقتي فبرضه ابعت لهم عشان لو احتاجوا اي حد في اي وقت يكون انت من اول الاختيارات. وفي نقطه مهمه جدا بالنسبه لموضوع الشركات، لان انا بلاقي ناس كتير قوي بتروح تقدم في شركات وبعدين ضحك عليهم ويحصل معاهم حاجات غريبه كده. فمهم جدا انك تشوف الشركه بتاعتك دي هل ليهم ويب سايت. طب لو ليهم ويب سايت مين الكلاينتس اللي هم شغالين معاها، الشركه دي بقى لها كام سنه شغاله، مين الناس اللي شغالين فيها. ده كله بتلاقيه هنا في اللينكد ان اكونت بتاعهم. ايه الحاجات اللي هم بينزلوها، ناشطين اصلا على السوشيال ميديا عموما ولا لا. ده كله نوعا ما بيطمنك من ناحيه الشركه اللي انت راح تشتغل فيها. وبرده ممكن تستخدم الفيسبوك، بس انا عن نفسي ما بستخدموش، بس انت ممكن تستخدمه. هتلاقي برده ناس بتنزل عليه حاجات، ولكن لينكد ان هتلاقي عليه اكتر بكتير. وفي نقطه مهمه جدا وهي انك ما تزهقش من كتر التقديم على الشركات. ممكن حرفيا كل يوم تقدم على 2 أو 3 ابلكيشنز لمده شهر او شهرين وما يجيلكش شغل، ولما تزهق تلاقي تاني يوم حد بيكلمك. بعد ما خلصنا الجزء العملي تعال نتكلم في حاجات مهمه جدا ليها علاقه بالشغل وهتفيدك وانت بتدور على شغلانه. اول حاجه هي الكونكشنز او العلاقات. في ناس بتخلط ما بين الكونكشنز او العلاقات والواسطه. الواسطه هو انك تطلب من شخص يشغلك في شغلانه معينه انت مالكش فيها وما بتعرفش تعملها، في مقابل ان في شخص تاني ممكن يكون احق بالمكان ده منك. ولكن الكونكشنز او العلاقات هي مختلفه عن كده تماما. هي انك بتبقى عارف شخص معين مناسب للشغلانه دي وبيعرف يعملها كويس جدا، فبترشحه للاتش ار او الشخص اللي في الشركه عندك عشان يشغله. فالواسطه والعلاقات مش زي بعض، هي بس الناس خلطت ما بينهم. وفي اول الفيديو قلنا ان انت لازم يكون عندك اتيتيود كويس في الشغل او عندك سوفت سكيلز كويسه، لان بقى في حته العلاقات دي لو انت الاتيتيود بتاعك مش كويس حتى لو انت شاطر فللاسف هي مش هتنفعك، لان الناس مش هترضى انها ترشحك في شغل، لانهم بيبقوا شافوا الشخصيه بتاعتك اللي مش كويسه، فبالتالي لو قدامهم اي فرصه حلوه مش هيرشحوك فيها. فحاول دايما تكون محافظ على العلاقات اللي عندك في الشغل بشكل كويس، عشان ده بجد ممكن يفتح لك فرص حلوه جدا. الحاجه اللي بعد كده واللي قلناها في الشرح العملي وهي انك تعمل كونتنت. مش لازم تعمل كونتنت فيديوهات، انا عارف ان في ناس ما بتحبش تطلع قدام الكاميرا ولا تتكلم قدام الكاميرا، ولكن انت لازم تتكلم وتعرف الناس اللي انت موجود. تخيل ان في شخص بيختار ما بين 1000 واحد، وال1000
واحد دول كلهم متساويين، كلهم زي بعض، بس انت جات لك فرصه انك تقف على مكان عالي، فالراجل اللي بيختار ده يشوفك. عايزك بقى تعتبر ان الفرصه دي هي الكونتنت، ودي حاجه اللي احنا بنسميها البيرسونال براند، ودي انت ممكن تعرضها باشكال كتير جدا، منها الفيديو والتكست والديزاين وحتى البودكاست. وطالما فتحنا الموضوع ده ففي نقطه مهمه جدا لازم تبقى واخد بالك منها، وهي انك تحاول تخلي الكونتنت ده حقيقي 100%. بلاش تفخم في نفسك قوي وتقول على نفسك حاجات انت ما بتعرفش تعملها، لان للاسف مع الوقت هتتقفش وهيتعلم عليك برضو وسط الناس. وصدقني دايره سوق العمل صغيره جدا، فلو حد جرب يشتغل معاك بناء على اللي انت قلته عن نفسك ولقى عكس ده، بنسبه كبيره هتقفل على نفسك فرص كتير. الحاجه اللي بعد كده وهي الكورسات ملهاش لازمه. الكورسات مش هتشغلك. الكورسات هي حاجه بتفتح لك بيبان وبتديك معلومات مبدئيه عن المجال اللي انت عايز تشتغل فيه، ولكن مش معنى ان انت رحت خدت كورس ان انت خلاص بقيت خبره في المجال ده. لازم بعد ما تخلص اي كورس تطبق الكلام اللي انت خدته فيه بشكل عملي، لان هو ده الشغل الحقيقي وهو ده اللي هيديك خبره. وانا عارف ان في كورسات او دبلومات معينه لو خدتها بتقل السي في بتاعك، ولكن دي كورسات قليله جدا، واللي بياخدها غالبا بيكون شخص اصلا سينيور او عنده خبره كبيره. ولكن لو انت شخص لسه بتبدا وخدت كورس مبادئ الماركتنج مثلا وحطيته في السي في، فده مش حاجه هتشغلك. والحاجه اللي بعد كده هي مش نصيحه، هي ترشيح لفيديو هنا على اليوتيوب، ممكن تبقى تشوفه هينفعك جدا. الفيديو ده موجود على قناه سكول اوف ماركتنج، هو بيتكلم عن ان انت لو كونتنت كريتور ازاي تلاقي شغل في شركه معينه. واكيد مش كل اللي بيتفرجوا على الفيديو نفسهم يبقى كونتنت كريتور، الفكره كلها في الكونسبت اللي اتقال في الفيديو. انا شايف ان هو ممكن يتطبق على اي شغلانه ثانيه عادي، فبعد ما تخلص الفيديو ده ممكن تروح تتفرج عليه. النقطه اللي بعد كده وهي الفاليوز او القيم بتاعتك. ونقطه الفاليوز او القيم دي انا ما خدتش بالي منها غير بعد ما اشتغلت وحصلت مشاكل في الشغل كمان. القيم هي من الحاجات اللي ممكن تخليك تكره الشغل، بمعنى ان انت لو عندك قيم دينيه او قيم اخلاقيه معينه والشركه اللي انت شغال فيها مش مناسبه للقيم دي، بنسبه كبيره انت مش هتعرف تشتغل. والحاجه دي ممكن تكون الشركه مثلا بتشتغل في حاجه فيها حرمانيه وانت ما بتحبش تشتغل في حاجه زي كده، فانت لو رحت اشتغلت معاهم بنسبه كبيره هتكره نفسك وهتكره الحياه. فلازم قبل ما تروح تشتغل في اي شركه او في اي مكان لازم تبحث كويس جدا وتشوف الشركه دي بتشتغل في ايه، والناس اللي بيشتغلوا في الشركه دي شكلهم عامل ازاي وبيتعاملوا مع بعض ازاي. النقطه اللي بعد كده انك ما تخافش انك تقدم وتقعد تقول ده ناس كتير قوي مقدمه، انا مش هقدم يا عم اكيد مش هيقبلوني. الجمله دي انا قلتها تقريبا مرتين في حياتي، وفي المرتين اللي قلتهم فيها قدمت بعدها واتقبلت فعلا. المشكله هنا انك بتبقى شايف ان كل الناس اللي مقدمه هم احسن منك وانت اقل واحد فيهم، ولكن اللي انت مش عارفه ان ممكن اغلبيه اللي بيقدموا دول مش مناسبين للشغلانه. ممكن يكون حد السي في بتاعه مش مظبوط، او حد مثلا مكانه بعيد عن مكان الشركه فمش هيعينوه، او حد شاطر بس افكاره مش ماشيه مع افكار الشركه فبالتالي مش هينفع يشتغل. ففي احتمالات كتير جدا ان العدد الكبير اللي انت شايفه ده يترفض وفي الاخر انت اللي تتقبل. فلما يجي لك اي فرصه قدم فيها وما تقولش لا عمرهم ما يقبلوني. الحاجه اللي بعد كده واللي شايفها اهم من كل الكلام اللي انا قلته في الفيديو ده وهي انك تطلع صدقه. ودي كانت نصيحه كذا حد قالها لي وفعلا اثرها عظيم جدا. انك تطلع صدقه من كل فلوس بتجيلك، صدقني ربنا بيعوضك احسن منها بكتير. وما تبصش للصدقه انها بتنقص من الفلوس بتاعتك، لان هي مش بتنقص من فلوسك نهائي، لكن بالعكس ربنا ممكن يعوضك اضعاف في الفلوس دي وانت مش واخد بالك. وطبعا موضوع الصدقه ده فيه تفاصيل كتير جدا، ومش لازم تكون الحاجه اللي بترجع لك دي فلوس، وموضوع كبير ممكن تبقى تدور عليه، ولكن لو في نصيحه مهمه فهي انك تطلع صدقه من اي فلوس بتجيلك. بس ده كان فيديو النهارده، ولو عندك اي كلام زياده ممكن ان انت تقوله لشخص بيقدم على شغل او نصيحه تقولها له، ممكن تكتبها لنا في الكومنتات. وبس كده، سلام.